عايزين دوشة. انت بتصور؟ لا. لا بتصور. ويز بتبقى حاجة؟ ما بتبقاش. ماشي. ويز فين ويز دي يا بابا؟ فين ويز؟ في الرابعة. father said come with me now. انت بتقول ايه يا مؤمن؟ عايز ايه؟ تبقى ماي ماذر. مالها؟ ويز هيم. جاوب انا. ماي ماذر. نو بتبقى اوردرد. زين. اوردرد تو. اوردر مين يا بني ادم؟ اوردرد مانش. my mother said to us. مين القص ده؟ احنا زير. ده بره القوسين يا جزمه. زر ايه؟ يبقى ماي ماذر اوردر اس. يو ماي بتبقى ماذر زين. اوردرد اس تو. طب ويور هتبقى ايه؟ ماما بتقول لنا كلوا اكلكم، يبقى ساعتها هتقول ماما بتقول لنا كله ان ناكل اكلنا. اكلنا احنا. زر صح؟ زر حاجه بتاعتنا يعني ايه؟ شكلك هتضرب عشان انا لا مش حاضر. هتديني كشاف. لا مش هديك كشاف ولا هديك زفت على عينك. يا ابني حاجه بتاعتنا يعني. حاجه بتاعتنا يعني ايه؟ حاجه بتاعتنا يعني ايه؟ زم اور. حيوان. باور. اور. صح يا حمزة. ماشي. قول تاني. ما تقولش. لا قولها بقى حضرتك تاني بقى احسن لك. ماي ماذر ذا اوردر. حاجة ساعدتي. My mother ordered me. My mother ordered. My mother ordered me. My mother ordered me. ايه ده؟ My mother ordered me. استنى. ماي ماذر اوردر. مين؟ مين؟ فهمني. مين؟ أص. قلنا الكلام اللي بره الأقواس. أص. الكلام اللي بره الأقواس. انت هتبص لي على وشك. انت هتبص لي جاتك القرف. لا يا دي بص لي. الكلام اللي بره الأقواس ما فيش حاجة فيه بتتغير. الكلام اللي بره الخرا ما فيش حاجة فيه بتتنيل. يعني اصلا ده ازاي؟ طب ما تقول بالصبح. ماشي ادينا اتنيلنا قلنا. ماذر اوردر اس. تو. ايت. ويور هتبقى ايه؟ اور. اسم الله عليك. ولا اللي حواليك. لانش. اتنيل على نفسك. شفت السهولة؟ انت اللي بتعقدها. شفت السيولة. انت اللي بتعقدها. انا مش عارف اتصير. يا كل يوم اقول هتصير. خلص اخر واحدة. فاذر سجم ويز مينا. طب ما تجيب انا بقول عشان خلاص. مالكش دعوة ببولة وزفت. فاذر. هي فاذر. اوردرد. ايوه. انا عارف ان مين بتتحول تبقى ايه. استنى هم. اللهم صل على كامل النور. هم ناو. زين. طب وناو بتبقى ايه؟ ناو بتبقى ايه؟ ناو بتبقى ايه؟ ناو بتبقى زين. ناو بتبقى زي. على فكرة انت تعبتني ارهاقيا. والله مصر انت تعبتني. خلاص بقى عشان حيوان. بس بجد مثلا تعبت. والله تعبت من كتر الضرب يعني. مؤمن. عايز ايه؟ بس بقى عشان انا خلاص تعبت يعني. تعبت يعني. انا مش هتبعتها لي بعد كده. بس بقى عشان